قول يا طارش لو رحت للنجف قل له ترى فراق الابو ربال عله. يقول من تفقد عزيز تصير خله علي بجفاك طاح الحمل كله. اليتيم القضى عمره مو سهلة. بعد بالله عليك يقول معاميل صرنا ويا اللي يدفنون، ويوم ويا على واحد تبكي العيون. اخوي يقول ما نايم على ابن امه تدرون يغمض لي المفارق.